القرارات اللي خديتوها، وكل هذا يعني للمحافظة على المساحات الخضراء او تدخل في الاستراتيجية تاعنا. Bien sûr. استراتيجية وزارة البيئه، وكذلك يعني ناكد لكم بك السيد رئيس الجمهورية كل مرة يعني من هو او يتبع في هذه النقطة يعني حول المساحات الخضراء، وايضا كما ذكرتها توسيع يعني المساحات الخضراء par rapport المساحات المبنيه. راك ذكرتوها déjà، عين تيموشنت فيها خمسة خمسة. خمسة، 5 6. الله يبارك. انا كي خرجنا من الولاية شوفوا وين جينا directement، تحسين الوجه الجمالي ايضا ان صح التعبير لولاية عين تيموشنت. حنا ناكدوا على هذه النقطة ونثمنوا خاصة ما يعني اللي راهي السياسة اللي رانا نقوموا بها بالتعاون مع السادة الولاة على المستوى الولائي، هو أن هادو déjà كاينين، ils existaient، رانا نديرو باش نعاودوا la réhabilitation، نعاودوا نأهلوهم، إعادة التأهيل، لكن منحوها. لا. كما ذكرتوا. سامحيني، la création كاين.